السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدري إني غايب وأدري إني مقصر، لكن بقول لكم شغلة صارت بيني وبين سيارتي. طبعا هذه الرسالة للفقراء لنفسي والبسطاء والكادحين والمساكين والمقرودين. الفترة اللي فاتت كنت مشغول فيها بتصليح سيارتي سكاريب، فصارت بيني وبين سيارتي ردية، وهذه رسالة لأهل السكاريب. اسمع، قلت أنا عن سيارتي: متى نودع هالغثا والسكاريب ونعيش دنيانا بعز وسعادة؟ سيارتي ما تعرف الجود والطيب، دايم تمشيني دروب النكادة. يا الكامري ما انتي حبيبة ولا صحيب، انتي عدو ما شفت منك إفادة. يا الكامري مالك حشيمة وتوجيب، كل يوم أنا أكرهك حيل وزيادة. ما توقفين إلا بوقت اللواهيب، وأشوفك إنك ماخذ العطل عادة. اي والله. وصلنا الابيات هذه للكامري، حزنت الكامري حيل، قامت تبكي صراحة شوي، فردت علي بابيات خطيرة. اسمع ابيات الكامري. ردت الكامري تقول: ظلمتني وحطيت فيني عذاريب، يا الشاعر اللي ماخذ الضيم عادة. الكامري موتر حشا ما بها العيب، الكامري فيها شموخ وإرادة. لي رخصة لي موطن لي معازيب، بالله يا أحمد لك رخصة قيادة. حرجتني صراحة. سويت بي يا أحمد كثير التجاريب، ما ذقت أنا وياك طعم السعادة. أفا، الكامري لها حقوق ومطالب، بنزين أقل حاجة تعبي زيادة. صراحة هي صادقة، أنا لا طرت تعبي 20 ريال صراحة. كديتني وأنا عكوسي مع طيب، مالت على وجه الفقر والنكادة. ماشي يا الكامري، يصير خير، الوعد قدام. هذه المحاورة الشعرية بيني وبين سيارتي، أو الردية بيني وبين سيارتي، إهداء للي سيارتهم سكاريب. بس، سلام عليكم.